هذا التصريح في الحقيقة يثير نوع من الاستغراب ويستوجب بعض التوضيحات. التوضيح الأول هو أن منذ وصول الوفد المغربي هذه 3 أيام في إطار التفاعل مع القنوات المتاحة مع الجانب الجزائري، واللي هي ماشي قنوات متعددة في ظل قطع العلاقات الدبلوماسية، كان المغرب طرح أكثر من مرة السؤال: هل هناك ترتيبات لأمور ثنائية؟ أكثر من مرة في ال3 أيام الأخيرة، ولم نتلقى أي تأكيد حول هناك ترتيبات ولكن علمنا أنه تم إرسال مبعوث خاص جزائري لجلالة الملك للدعوة. هذه التوضيح الثاني، أنه كان بالنسبة للطرف الجزائري كانت هناك إمكانيات للتعبير عن استعمال هذه القمة لعلاقات ثنائية. كانت لما جاء المبعوث ولم يتم الحديث في ذلك، كانت عند التوصل بالدعوة ولم يتم ذلك، وكانت أثناء حضور الوفد المغربي في هذه 3 أيام ولا أحد اتصل به للتعبير عن هذا الرغبة. التوضيح الثالث هو أن قال معالي الوزير الجزائري بأن فخامة الرئيس كان سيستقبل جلالة الملك في المطار، وكانوا في القاعة الشرفية يمكن يتحدثوا على ترتيبات للقاء. احنا كنظنوا بأن اللقاء الثنائي المغربي الجزائري نظرا لأهميته لا يمكن بداية التحضير له في قاعة شرفية لمطار، خصو تحضيرات وخصو ترتيبات وخصو عناية خاصة اللي كان ممكن نشتغلوا عليها لو أنه أخبرنا بالأمر قبل ذلك. رابعا هو أن جلالة الملك في عدة مناسبات مد اليد، 3 خطابات أخيرة عبر فيها عن الحاجة إلى حوار شامل بناء مع الجزائر، لم نتوصل برد. أخيرا، إذا كانت هناك رغبة حسب ما يبدو في التصريح الأخير، أنا كنقول لكم صراحة مباشرة بأن هناك تعليمات جلالة الملك لإعطاء دعوة مفتوحة لفخامة الرئيس للمجيء إلى المغرب وفتح هذا الحوار الشامل البناء الثنائي بالتحضيرات والترتيبات اللازمة لتكون له نتائج إيجابية. فدعوة ملكية مفتوحة لفخامة الرئيس لزيارة المغرب. هناك دعوة ملكية الآن من العاهل المغربي للرئيس الجزائري عبد المجيد تبون لزيارة المغرب فعلا؟ هو فتح هذا الحوار على اعتبار بأن ما سمعناه هو تعبير عن، إذا كان هذا تعبير عن إرادة للحوار، حتى يكون ما لم نستطيع تحقيقه ربما لغياب قنوات التواصل أو لضغط الوقت في القمة، يمكن نحضره ألم بشكل يكن من الأجدى الحضور للقمة كبادرة مغربية لتبيان أن هناك رغبة في طي هذه الصفحة؟ كما كتلاحظ المغرب حاضر في القمة، المغرب حضر في كل اجتماعات القمة رغم قطع العلاقات الدبلوماسية، رغم الوضع العلاقات الثنائية. جلالة الملك كان حريص على أن المغرب يحضر وأن المغرب يساهم بشكل بناء في نجاح القمة، لأن الظرف والسياق العربي والدولي يحتاج إلى تنسيق أكبر وعمل مشترك.